بشيكل ونص الحلاوة، بشيكل ونص الحلاوة، يلا الحلاوة. أنا حمدان جمال ملكة، ببيع حلاوة. نزحنا، قصفونا ونزحنا وطلعنا من دورة بدمنا وشردنا حفين، وعينا بنبيع حلاوة والحمد لله. رقم الحلاوة؟ شيكل ونص يا عم. هذه الحلاوة بنبيعها، بنصرف على الدار عشان في الشغل. حياة هان غالية، ببيعوا باكيت البسكوتة بالنص شيكل، ببيعوه ب4 شيكل. أمنيتنا نرجع عدورنا، نشوف مدارسنا، نشوف أهلنا، نشوف أهلنا اللي تمين في غزة، نعرف عايشين ميتين، نطول لتحت الرضم. فقدت سيدي، بنات خالاتي، ولاد خالاتي، قرايبنا. احنا نفسنا نعيش طفولتنا زي باقي أطفال العالم.